هاي قلعة رودخان. لا والله بعد ما سمعنا شيء. قلعة رودخان جيلان هاي. حسين حبيبي، المكاتب بالعراق خير تدري ايش قد تصير الفيزا والمسحه، وهذا يمكن هناك مكاتب هواي يصيرن، يا تروح له يقول لك الاشغال كلها. هاي جيلان قلعة رودخان. حلوة، الجو بارد. هاي الناس تتعدون، شوفهم جاي يروحون للقلعة يصعدون فوق. هلا بكريم حبيبي الخفاجي. هلا بضرغام حبيبي قلبي، شلونك؟ مشتاق لك والله. شلونك ضرغام حبيبي؟ ضرغام شوف، هاي جيلان، قلت لك تعال جيلان ما رضيت تجي. هاي قلعة رودخان.
قد داشتی الان مشکل داشتی الان معلومه تو نگرد کنی باش جلو درست باشید بچه درست باشید سیل دیگه نمیاره سیل نمیاره